نخدم لكم الدوزيام بارتي تاع هاد التيراسمون ديال البافيون. كنا خدمنا الديكاباج والفوي اون ريغول والفوي اون بلان ماس، وبقى لينا الغومبلي. اشنو غنديرو؟ غناخدو البيريمتر ديال هاد لابارتي اكستيريور. دونك هنايا شوفوا الكوطاسيون فيها 9 متر و70 حتى لو ميور. دونك باش ندخل بخمسة خمسة باش ندخل في لاكس ديال الغومبلي. هاد الغومبلي هو هذا، ندخل في لاكس هنايا. دونك كيما كندير لكم دائما وغناخد البيريمتر اكستيريور. اش عطاني البيريمتر اكستيريور؟ عطاني بالنسبه للغومبلي عطاني البيريمتر اكستيريور عطاني 34.2. غناخد هاد 34.2 نضربها ب 0.10 ونضربها في 1 متر 10. كيفاش لقيناها؟ هنا من هنا لهنايا شدينا هاد 1.32 زدنا عليها 13 ونقصنا منها هاد 35 غتبقى لينا 1 متر 10. هاد 1 متر 10 وضربناها ب 0.10. هاد ليبيسور ديال الغومبلي. بالنسبه للغومبلي انتيريور خديت البيريمتر ديال هادي وضربته في هذا 87 وضربته في 0.10. دونك البيريمتر ديال هاد لابارتي انتيريور عندي 4 متر 10 باش ندخل هنا الوسط. ندخل ب 5 غتبقى ليا 4 متر، وهنا غتبقى ليا 6 متر 10. هادي غنزيد على هادي ونضربها في جوج باش نلقى البيريمتر هنايا، ونضربو في 0.87 ونضربو في 0.10. هذاك الشيء اللي درت هو هذا بالنسبه للبيريمتر انتيريور. لقيت البيريمتر الاول 1 في 15، شديت هذاك 15 ضربته في 0.10 وضربته في 0.87 هادي من هنا لهنايا. والبيريمتر اكستيريور لا ميم شوز. نو انتيريور فيه جوج لي بارتي، فيه البارتي 1 والبارتي 2. بارتي 2 خرجت ليا 20 وحده، هذه خرجت ليا 20 البيريمتر ديالها خرج ليا 20.2 ضربته في 0.10 وضربته في 0.87. هذه اللي عطيتكم. وكنشد هذه جمعتها مع هذه عطاتني 3. دونك البيريمتر انتيريور عطاني 3.062 والبيريمتر اكستيريور عطاني 3.762. دابا غادي نشوفوا لا بارتي الثانيه. غنشوفوا دابا هذا تيغ ايفاكي. شدينا هذاك الديكاباج وضربناه في 0.15 وزدنا عليه الفوي اون بلان ماس وزدنا عليه الفوي اون ريغول ونقصنا منه الغومبلي انتيريور بليس الغومبلي اكستيريور. دونك شدينا لي فوي ونقصنا منهم لي غومبلي عطانا تيغ ايفاكي. دابا لي فونداسيون عندنا سوميل بيطون ديال البيطون. دونك خدينا داك البيريمتر اللي خدمنا في الفوي اون ريغول. بيريمتر شنو هذا البيريمتر؟ هو هذا البيريمتر هذا اللي قلت لكم في لاكس ديال الفوي دايز على لاكس ديال الفوي. هذاك البيريمتر شدينا البيريمتر ها هو البيريمتر وضربناه في 0.10 وضربناه في 0.35. هذا بالنسبه لا سوميل اون بيطون. هي فيها 0.70 وهنا فيها 0.35. دونك ضربناه في 0.70 على 0.35 خرجت ليا فين هي؟ خرجت ليا 8.84. دابا بالنسبه لو مور اون ماسونوري لا ميم شوز. خدمنا بنفس البيريمتر غادي يبقى حيت دايز فلاكس. هنا قبل ما نكملو شدينا هاد لابارتي اللي بقات ليا هنايا هنا زدنا عليها شحال كوا سيغال 3. ها هي الكوطاسيون ديالها 53 مضروبه فين هي بالنسبه لا سوميل اون بيطون فيها 33 حيت لا سوميل زايده 33 نقوصها نضربها ب 0.60 مضروبه وجمعناهم هاد جوج جمعناهم عطاتنا 8.484. دابا بالنسبه للميور اون ماسونوري خدينا نفس البيريمتر ضربناه في 0.87. كيفاش لقيناه هاد لا هوتور؟ شفتوها؟ شدينا هادي ونقصنا منها هاد لا هوتور من هنا لهنا. شفتوها؟ هاد 132 نقصنا منها 35 بقات لينا هذاك 0.87 ضربناها في 0.50 الاولى ضربناها في 0.50 هذه اللي على برا، وهذه غنشدو هاد لابارتي وغنضربوها في 0.40.
غتعطيني 16,781. دابا الشيناج نفس الشيء هذيك البيريمتر نضربوه في 0.20 لان عندي فيه من هنا لهنا هما 13 بلس 7 هي 0.20 الشيناج 0.20 نضربوه 0.50 من هنا لهنا 0.50 هذا نفس البيريمتر اللي على برا. وغنشدو نزيدو عليه هاد لابارتي من هنا لهنا هي 3.50 غنضربوها حتى هي ب 0.40 حتى هي من هنا لهنا 0.40 وغنضربوها في نفس لا هوتور 0.20 وغنزيدوها عليها. دونك هي هذيك فين هي بالنسبه للشيناج وغنزيدو هذه على هذه هما هادو غتخرج ليا 3.46 متر كوب. دائما شوفوا هنا كلشي خدمناه المتر كوب. دابا عندنا غير لي ريسوناج للمتر كاري. شنو شديت هاد لا سيرفاس هادي ها هي الكوطاسيون ديالها عندها هادي ضربتها في هادي هي 6 متر 6.20 مضروبه في 4.10 بلس 4.20 مضروبه في 3.50 غير هاد لا سيرفاس بلس هاد لا سيرفاس عطاتني ها هي لي ريسوناج عطاتني 40.12. دابا الا بغيت لا دال دو فون طالبينها ليا المتر كوب غنشد هاد لا سيرفاس حيت تحت من لي ريسوناج فوق من لي ريسوناج كاين لا دال بحال نفس لا سيرفاس. دونك غناخد هذيك لا سيرفاس هي نيت وغنضربها في 0.10 لان عندي لا دال فيها 0.10 ها هي غنضربها في 0.10 غتعطيني 4.012. وما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصل لكم الجديد.